بسم الله الرحمن الرحيم. يا مانع يا الله، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مانع يا الله، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مانع يا الله، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مانع يا الله، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مانع يا الله، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مانع يا الله، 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 يا مانع
مانع يا الله يا مانع يا الله يا مانع يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا مانع يا الله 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 برحمتك يا أرحم